الفيديو تاع اليوم مخلط فيه اسعار متنوعه، اسعار في المتناول بربي ان شاء الله. جبت لكم كعبات ملاح خلاص في ال prix. مازال الجزء الثاني، فعلوا الجرس خاوتي باش يلحقكم وهذه كل وساموها جديد ان شاء الله. 90. تحب تخلي ال numéro عمك ما يعيطولك؟ تحب تخلي رقمك ما يعيطولك؟ ها دقيقة. هذو غاليين طول. 06 06 62 62 10 10 90 90 05. 05. وش ماشي هذه؟ وش؟ 45. 45000، ما فيهاش معاود؟ هذه ما فيهاش معاود، ماشي 45000، double cabine. تعيشها. نشوفوا الشانة هذه. سامعك ساموك من هنا 65. معليش نصوروها هذه. ساموها 65 2015، double cabine. ما تشوفوا فيها، نشوفوا مع ترى ال numéro. عمي تعطينا ال numéro هكذا، الرقم 06 99 38 88 79. واش فيها معاود؟ ما فيها والو. فيها pare-chocs. لا المشية ها رخيص. يا معليش دبر راسك. واش ماشي عمي؟ كنت تاع حابس. compteur حابس. المعاود ما فيهاش تيلي pare-chocs برك. لا، pare-chocs. يا فراد تعيش، بارك الله فيك عمي، وربي يجيب السوق ان شاء الله. نشوفوا تراه الهربين الزرقاء هذه 2011. وسامكم هنا، وسامكم 70. واش فيها معاود هذه؟ فيها لال. فيها لال هذا. تحب تخلي numéro صاحبي كش معيطو؟ ماما 06 06 71 71 48 48 55 55 83. موتور مريفيزي. او موتور محطوط double. محطوط double V. هاي تعيش، بارك الله فيك. هاي 2011. هذه ما بالكش واش سموها؟ هذه 2015 ما كانش مولاها. نشوفوا هذه 2014. السلام عليكم، واش سمو صاحبي؟ 95. واش فيها معاود هذا؟ فيها طرف في الباب arrière. في الباب arrière. تحب تخلي numéro ك معيطوا لك؟ دقيقة تصوروها برك. كيكون فيها الباب l'arrière 2014 تبان نظيفة. لازم تشوفوا الباب l'arrière. مادام قلتوا راكو حابين نصور لكم احسن، يعني قبل كنت نصور لكم يعني السيارة كامل كنتوا تقولوا لي طول بزاف السيارة، لهذا وليت ما نطولش في كل سيارة باش نجيب لكم عدد كبير من السيارات، ولكن كما بغيتوا انتم. ها الرقم تاع خويا؟ 662 0662 68 68 56 56 46. 46. ربي يبارك فيك يا صاحبي، تعيش. نزيدو نروحو نشوفو الهاربين هذه هافيا 2006. السلام عليكم، السلام عليكم. انا خويا عطاونا 41. 41. واش فيها معاود هذه؟ ما فيهاش. ما فيهاش. موتور مليح. فيها خويا. تحب تخلي ال numéro صاحبي كش معيطو؟ معليش. قد الرقم تاع خويا؟ 06 06 62 62 86 86 40 25. 40 25. ربي يبارك فيك يا صاحبي، ربي يجيب السوق. كي الفاو هذه مولاها ما كانش 2012. شوفوا ترى نظافة. السلام عليكم، السلام هنا. الله يعاون مولاها ما نرحب نشري. السلام هنا. تشوفوا هذه. وسامكم هنا صاحبي؟ 59 55. واش فيها معاود هذه؟ فيها الفرمه هذه فيها شوية. وين؟ انت قاعد تصور فيها؟ ايه ما تنشرهاش. ما كانش. هيا فرات اسمح لي ما كانش منها. هيا معليش، لا لا يجيب ربي. سبحان الله. بالك يجيب ربي علاش؟ ايه والله هذيك هي. ما تحبش تخلي ال numéro؟ هيا تعيش. ها هما باش يخلي ال numéro. نشوفو هذيك، نشوفو هذه. 2015 2000. السلام عليكم. سلامكم عمي. 102. 102. واش فيها معاود هذه يا عمي؟ فيها والو. فيها والو. تحب تخلي ال numéro كش معايا تولك عليها عمي؟ لا تحب تخلي الرقم كش معايا تولك عليها؟ والله يا اخي صوروا معليش يعني. لا. واش قلت لي ساموك؟ 102. 102. معليش نصوروها في كابركم في هي هذه سموها 102، ما بغاش يخلي ال numéro. نزيدو نشوفو الهربين هذه 2009. السلام عليكم. واش سامو خويا؟ 41 ونص. 41 ونص. واش فيها معاود هذه؟ جيت الباب هنا. تحب تخلي ال numéro صاحبي؟ اش معيطو؟ ما كان لا تعيش بارك الله. هذه سبعة 41. زيدو نشوفو هذه 2013. السلام عليكم. السلام عليكم عمي. 85. 85. تحب تخلي ال numéro كش معيطو لك عمي؟ ما كان حتى مشكل. نصوروها برك. واش فيها معاود عمي؟ ما فيهاش خلاص. يوتيوب جلال بلال. هاو كنجيبو ال numéro. قلت لي المعاود ما فيهاش عمي. ما فيهاش. قد الرقم تاع عمي؟ 06 06 65 65 90 90 54 54 72 72. ربي يبارك فيك. لا الموتور محطوط جديد. محطوط جديد ولا la casse؟ تعيش عمي بارك الله فيك، ربي يجيب الصوت. امين ان شاء الله. شوف الديافاسك هذه. السلام عليكم. واش كصاحبي نصورك؟ ها؟ عليك. ها ما تخافش ما حكمتكش. واش سامو خويا؟ 66. 66. هذه الهامر يا اخي ولا ها؟ ها؟ هذه اللي فيها ال un trois normalement moteur. على بالكش؟ ساموك 66 قلت. تي ساموك 66. 66 الحلال. واش فيها معاود؟ ما فيهاش. ما فيهاش. ما فيهاش، فيها frein تاع capot برك. frein تاع capot. تحب تخلي ال numéro ولا ما كان؟ ها؟ تحب تخلي ال numéro؟ معليش. هات نصبروها شوي واني نسي ما نحكمكش. OK. قداه ال numéro تاع خويا؟ 0666 0666 66 66 43 43 63 63. ربي يبارك فيك. شكرا. ربي يجيب الصوت ان شاء الله. لا والله غالب انا. ايه معليش ماشي مشكل. هذه 2013 كان خويا وليد 80. تحب تخلي ال numéro ك معايا ترك؟ ها؟ قد الرقم تاع خويا؟ 62 0662 94 94 66 66 55. واش ماشي واش فيها المعاود؟ 67 فيها لا لازم نعود على برا. ماشي 67000 فيها اللال على برا. تعيش بارك الله فيك، ربي يجيب السوق. او فيها اللال هذا من هنا. هذه ليك. واش سموك يا صاحبي؟ 84. واش فيها واش ماشية؟ ماشية 241. 241. فيها موتور محطوط ولا الموتور تاعها بعد؟ تحب تخلي numéro صاحبي كش معيطولك؟ قد الرقم تاع خويا؟ 0667 0667 70 70 66 70 66 32 32. ريدان وباشا. غالي. ها غالي بزاف صح. شاهدتي. هيا تعيش يا صاحبي، ربي يجيب السوق ان شاء الله. خويا والله ما نعرف ولا هذه تاعك؟ تاعك عمي؟ صبروها معليش. واش سموك فيها؟ واش سموك؟ 80. 80 كونا وحتى هي. الموتور تاعها. الموتور تاعها محطوط. واش فيها معاود عمي؟ ما فيهاش. ما فيهاش معاود. هاك جي عطينا ال numéro واحد. قد ال numéro تاع عمي؟ 07 07 73 73 63 63 72 72 01. 01. ربي يبارك فيك عمي، ربي يجيب الصوت ان شاء الله. ربي يقبل عليك. امين ان شاء الله. بارك الله فيك. نترى هذه. ماركة جديدة ما نعرفهاش. وساموكم هنا، وساموكم هنا 32. تحب تخلي ال numéro كش ما عيطولك؟ لا وزي وهذه زي. تحب تخلينا ما تدري لا الله يجيب ربي. معليش. ايه قد الرقم تاع خويا؟ 0777 05 05 24 24 19. 19. واش الموتور فيها هذه؟ 1.1 هذاك normal ولا؟ الموتور تاعها normal تاع كي تاع الهربين عادي. تاع الهربين. هي فاو، ماركة فاو. الفاو هذه لا سيني لا والخلاص تاع الفاو. ايه 2007. 2007. ايه ربي يجيب الصوت ان شاء الله. بارك الله فيك. الشيخ صح.